بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فقد حل علينا شهر مبارك قال فيه الرسول صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم. فهو شهر عظمه الله سبحانه وتعالى وأضافه إلى الله. شهر الله هذه إضافة تفضيل وتكريم. قال الله جل وعلا: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم. فهذه الأيام والليالي والشهور التي تمر بنا هي مدة ثمينة ومدة عظيمة لمن وفقه الله فيها فأودع فيها صالح الأعمال التي يجدها عند الله سبحانه وتعالى. قال بعض السلف: لو أعلم أن الله تقبل مني مثقال ذرة لسألت الله الموت، يعني يختم له بالعمل الصالح. صيام يوم عاشوراء قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم: احتسب على الله أن يكفر السنة الماضية. صام النبي صلى الله عليه وسلم يوم عاشوراء وصامه أصحابه، ولا يزال المسلمون يصومونه ويصومون يوما قبله. قال: لئن بقيت إلى قابل لأصومن 9. ذكر ابن القيم أن صيام عاشوراء على 3 أنواع، منها أن يصوم 3 كلها، يوم عاشوراء ويوما قبله ويوما بعده. والنوع الثاني أن يصوم يوم عاشوراء ويوما قبله. النوع الثالث أن يصوم يوم عاشوراء ويوما بعده. ولو صام 3 لكان أفضل.